السلام عليكم، شلونك اغاتي؟ انا متابعك. اهلا، عليكم السلام، حياك الله، اتشرف. تعال تعال وقف لي، جيتك. ايه، شلون البنزين وياك؟ والله يا استاذي دمرونا دمار، يعني البنزين غالي واحنا بلد البترول وسكتنا وقبلنا. شلون يعني؟ بيش اللتر؟ اغاتي انت، احنا بلد النفط، 21 لتر ب10,000 دينار. ايه ليش؟ والله المفروض 50 لتر ب10,000، يعني برميل النفط عبر $100، وسعر البنزين ما رخص ولا سنت. وهسه النوب ماكو عمي، تلزم سرعة عبالك أزمة 2003. ايه زين، برأيك انت شنو الحل؟ يا بدخل يرخصون البنزين من نحن على شيء وبهاتهم. هاي المهندسين اللي قاعدين بدون تعيين افتح لهم محطات واشغل هاي الشباب القاعدة وشوف شلون يصير انتاج البنزين بكثرة، ولا ازمة ولا هم يحزنون. تفضل. يعني هسه هذا عود سائق تاكسي ما يفتهم او عنده عقلية، المفروض يصير وزير النفط.